ازيكم يا جماعه، وحلقه جديده من برنامج الكوره في ملعبي. والنهارده هنتكلم عن البريميرليج وملخص البريميرليج للتوب 6 نبدا مع مباراه ليفربول وهدرسفيلد، في مباراه متوقعه جدا ما بين ليفربول وهدرسفيلد متزايد الترتيب الدوري الانجليزي. ليفربول يسحقه ب5 اهداف مقابل لا شيء، هدفين لصلاح وهدفين لماني، وكده يبقى صلاح هداف البريمير ليج الموسم ده ب 21 هدف لحد دلوقتي، مع وصول الترتيب ساديو ماني. مباراه مثاليه جدا من ليفربول من حيث التوازن ما بين الاداء الدفاعي وما بين الاداء الهجومي وما بين عدم تضييع الفرص السهله سواء من عند ساديو ماني او صلاح او اي لعيب موجود في الفرقه. وكمان روبرتسون وارنولد عملوا مباراه كويسه جدا. ارنولد عمل اسيستين وروبرتسون وصل ل 12 اسيست بالاسيست اللي عمله في الاسبوع ده مع قدام هدرسفيلد. كمان ليفربول حاليا ماشيين كويس جدا، ماشيين وصلوا 91 نقطه في المركز الثاني فوقيهم مانشستر سيتي بعد التغلب على بيرلي 1-0 في مباراه كانت مجنونه جدا بالنسبه لمانشستر سيتي. ليفربول عندهم دلوقتي 91 نقطه في المركز الثاني في البريمير ليج، وبينافسوا على النصف النهائي تشامبيونز ليج قدام برشلونه، وعندهم مباراتين مهمتين قدام نيوكاسل وقدام ولفرهامبتون، وما بينهم مباراتين قدام العملاق الكتالوني برشلونه. فهنشوف ليفربول هيقدر يحسم الجدل ما بين الدوري اللي غايب بقاله 29 سنه او تشامبيونز ليج اللي غايب من 13 سنه من سنه 2005 ساعه ليفربول نهائي اسطنبول. ليفربول كمان في مباراه هدرسفيلد دي ما كانتش صعبه جدا ولا كانت يعني فيها مفاجآت ولا كانت معقده، لكن المباراه كانت سهله جدا بالنسبه لليفربول، ما كانش فيها اي صعوبه للاعبي ليفربول انهم ينتصروا وفازوا بخماسيه كبيره جدا. وكمان المباراه دي اشعلت الصراع ما بين هداف البريمير ليج ما بين صلاح وماني، فالمنافسه اللي ما بين صلاح وماني بقت منافسه كبيره جدا. ولكن في الملعب شفنا صلاح بعد ما سجل الهدفين بعد ما سجل الهدف الاول عموما كان بدا يتحرك، بيخرج الكوره برجله كويس، بيعرف يتصرف لو قدامه اثنين ولا حاجه، يعرف يرجع بالكوره، يعرف يباصي، يعمل حاجات كويسه بدل ما هو كان بيعمل مباريات سيئه وما كانش بيسجل. لكن الفتره الاخيره بدا صلاح حتى لو ما كانش بيسجل بيعمل اسيست، كان بيساعد الفرقه وكان بيساعدها بشكل ايجابي الفتره اللي فاتت، وتوج مجهوده بالاهداف اللي بيجيبها ورا بعض. ولما رجع للتهديف تاني بعد سلسله مباريات 9 مباريات وقف على التهديف، بدا صلاح يرجع مره وجون في الثاني، بدا يرجع لصداره هدافين للبريمير ليج. كمان عاجبني النهارده رجوع تشامبرلين بعد غياب ده من سنه واكتر وكام يوم غيابه الاصابه من ساعه مباراه روما اللي اتصاب فيها، وبعد كده غاب فتره طويله جدا، بعد كده اخيرا ونزل احتياطي في المباراه دي وعمل شغل كويس جدا وبدا يتحرك. دي هتفيد كلوب جدا في انه يحاول يستغله، وان عنده مباريات في الشامبيونز ليج، عنده مباراتين قدام برشلونه وعنده مباراتين في الدوري، فهتفيده جدا. وحتى يحاول يخش في حساسيه المباريات للموسم اللي جاي كمان، يعني هتبقى عامل مفيد جدا. وكمان نزول شاكير النهارده حسيت كده من كلوب انه ممكن يفكر في حاجه في ظل غياب فيرمينيو المصاب قدام برشلونه، فهو ممكن يفكر يلعب بصلاح مهاجم، يلعب بصلاح وماني اثنين قدام، ويلعب على الطرفين بشاكيري او تشامبرلين. فهنشوف، خلينا نشوفه كمان ان برشلونه بدات ترجع وخلصت على كل البطولات المحليه ومبقالهاش غير نهائي الكاس وخدت الليجا، وهم جاهزين لمعركه الابطال دي انها تبقى مباراه كبيره جدا ومدعكه كبيره جدا بالنسبه لليفربول وبرشلونه. ندخل على مباراه ارسنال وليستر سيتي، مباراه ما كانتش متوقعه جدا من ارسنال وخساره ثالثه على التوالي بعد خسارتين من ولفرهامبتون وكريستال بالاس. مباراه على التوالي خساره من ارسنال حاجه كبيره جدا. وكمان لو جينا شفنا لو بصينا على المباراه كمان هتلاقي ان النتيجه الكبيره اللي عملوها ليستر دي فعلا يستحقوها عن جداره، بسبب ان الشوط الاول لو اتفرجت عليه وان سايد جيم بالنسبه لليستر. ليستر هي ماسكه اللقاء، ماسكه المباراه كلها وبتهاجم. كمان عندك ليستر كمان بتهاجم من الاطراف وبتهاجم من العمق، كمان اختراقات كتيره من العمق، وبتلعب كرات طويله من ورا المدافعين، وفي كل جزء موجود في الملعب بتهاجم من. لكن مستافي وسقراطيس الاثنين دول يجيبوا جلطه لاي فرقه موجوده في العالم، الاثنين مدافعين يجيبوا جلطه لاي فريق في العالم فعلا. وزود عليهم ميتلاند راينز اللي اخذ كارت احمر في قبل نهايه الشوط الاول. الهدف الاول ليستر سيتي جه عن طريق عرضيه عدت من كورسيلي، فالمفروض اللي بيغطي وراه سقراطيس مثلا اللي جنبه، السنت باك اللي جنبه، المفروض هو اللي يدخل يغطي معاه، ولكن مفيش، اتزحلق سقراطيس، اتزحلق ودخل حطها تيليمانس في الجون، وكده بقى الهدف الاول. وضغط ليستر سيتي فضل مكملين، فضلوا يضغطوا الشوط الثاني، يضغطوا على ارسنال. وكمان حتى امري قاعد يزعق بره من على الخط. عندك اوباميانج وايوبي، اي واحد من الثلاثه دول مفيش اي حاجه من قدام، مفيش حاجه في الهجوم خالص. ارسنال ما كانتش موجوده لا الشوط الاول ولا الشوط الثاني، لحد ما ليستر سيتي سجلت الهدف الثاني
2 وكان قبل نهايه اللقاء ب5 دقائق كده، نهايه الوقت الاصلي ب5 دقائق، وبعديها الهدف الثالث. وهنقف عند الهدف الثالث ده شويه. الهدف الثالث ده يوضح لنا قد ايه ان ارسنال بتعاني في المدافعين اللي عندها، المدافعين اللي بيمتلكوها زي سقراطس وزي مستافي وزي كواسيلي وزي اللعيبه الميته دي، لعيبه كلها خلاص بتفنش. سقراطس ده عنده 34 سنه، وكواسيلي عنده بتاع 35 او 36 سنه، مستافي بتاع 30 سنه او اكتر. فاللعيبه كبيره، وكمان لعيبه مفيش خالص، مفيش دفاع بالنسبه للاختراق. حتى لما تيجي تبص على الكوره كانت هجمه عاديه، خد ريكاردو بيريرا من قدام 3، متهيألي كان كواسيلي وسقراطس وجلاسيناك من قدام ال3 وعدى منهم ولعبها بالعرض لجيمي فاردي وحطها في الجول. جيمي فاردي كان الهدف الثالث ده في الدقيقه 95 كان في اخر اللقاء خالص. فده بيوضح لنا نقص في اللعيبه، ومش عيب في تكتيك امري خالص، ولا لا، ده اللعيبه ضايعه خالص، لعيبه ما تستحقش انها تلبس فانلة ارسنال، لعيبه قليله في القيمه وقليله في الكواليتي بتاعها، ما تستحقش فعلا انها تمثل فريق زي ارسنال. لكن انا شايف من وجهه نظري ان اوناي امري باصص على اليوروب ليج، باصص على ان هو ياخد اليوروب ليج ويحاول يوصل النهائي لو هيلاعب تشيلسي في النهائي. هو باصص ان هو ياخدها، وبعد كده الموسم اللي جاي ويتاهل للتشامبيونز ليج، وبعد كده الموسم اللي جاي يبدا بقى يجيب صفقات ويظبط الدفاع. ودي وجهه نظري من ساعه ما بالذات امري ركز في اليوروب ليج من بعد دور المجموعات. من ساعتها وانا مقتنع ان ارسنال بيدور على الحاجه السهله اللي هي اليوروب ليج، بلاش يتصدم مع مانشستر يونايتد وتوتنهام وتشيلسي، وهتبقى صعبه جدا في المركزين دول. ولكن هو بيبص على اليوروب ليج، وهتبقى بطوله في نفس الوقت، فهتبقى حاجه كويسه ليه، وان هو اول موسم مع ارسنال. وكمان كنت عايز اشيد بالحارس لينو اللي هو اثبت نفسه مع ارسنال، اثبت انه حارس كويس جدا، مش زي ما كان في اول الموسم، واثبت ان هو جدير بثقه امري ان هو ينزله ويقعد بيتر تشيك بره على احتياطي. فحاسس ان هو الوحيد اللي بيدافع في منظومه ارسنال، بيطلع اجوان، ده غير الهجمات اللي بيفسدها، وان هو مكسب كبير جدا لارسنال مع التاهل للتشامبيونز ليج. فهيبقى دول المكسبين اللي كسبهم امري في اول موسم ليه مع ارسنال. وندخل على مباراه مانشستر سيتي وبيرلي. في مباراه كانت ممكن تضيع موسم بيب جوارديولا ومانشستر سيتي عموما. مباراه كانت صعبه جدا، وكانت مقفله جدا، وكانت مجنونه جدا باحداثها اللي حصلت في المباراه دي. مدرب شون دايتش مدرب بيرلي بدا اللقاء ده بيدافع من نص ملعبه، وكمان بيلعب على المرتده على كريستيان وود، على برانس، بيلعب على اللعيبه دي. وكمان كان يقدر يخطف هدف في فرصه راح بيها كريستيان وود، كان يقدر يخطف بيها، لكن طول الكره زاد على اللزوم وطلع إيدرسون خدها من قدامه، وجراحه كام فرصه بسيطه جدا، ولكن ما كانتش اخطر من الفرصه دي، ان هو كان رايح انفراد هو وإيدرسون لوحده. السيتي كان ضاغط جدا، وكان كعادته دايما ان هو بيضغط على كل فرقه، بيحاول يحجم كل فرقه ويخليها في ال 18 بتاعها، وبيحاول يسيطر على الكوره اكبر عدد ممكن او اكبر وقت ممكن من وقت المباراه. ولكن فعاليه السيتي كانت اقل، فعاليته بالنسبه للفينش كانت اقل، والتردد اللي كان موجود على برنامج سيلفا واجويرو وستيرلينج وسانيه، كان التردد ده كان عامل مهم ان هو يصعب ويأخر ويخليهم ما يخلصوش المباراه بدري، ويخلي فيه صعوبه في المباراه اكتر واكتر. وكانوا ممكن يخلصوها من الشوط الاول لعيبه مانشستر سيتي، لان في بتاع اكتر من 4 فرص محققين لمانشستر سيتي في الشوط الاول بالكتير. السيتي الشوط الثاني حرفيا كان بيلعب في ال 18 بتاع لعيبه السيتي، كانت في ال 18 بتاع بيرلي، كانت بتهاجم وبتلعب وبتباصي في ال 18 بتاع بيرلي، لكن دفاع بيرلي والحارس بتاعهم هيسون انقذوا كتير من الاهداف. والدفاع وبالذات الحارس طلع كرات كتير جدا، طلعوا كرات كتير جدا، ولكن جت على كوره اجويرو حطها في الجول، ولكن هي عدت الخط يعني بحاجه بسيطه جدا، وجاي مدافع بيرلي طلعها عدت الخط، والحكم حسبها جول واتفكت اللقاء. وبعد كده برضه فضل السيتي يهاجم وضيع فرص كتير جدا، وستيرلينج ضيع فرص كتيره، كان يقدر يسجل الثاني والثالث. يعني التردد والرعونه، ويعني تحس ان في تردد كبير جدا من لعيبه مانشستر سيتي، ضيعوا عليهم نتيجه كبيره، وكانوا ممكن يخلصوا اللقاء بدل ما هم فايزين 1-0. وفعلا السيتي يستحق الفوز في المباراه دي بجد، لانه كان ناقص يحط الكوره بايد اللعيبه في الجون، يعني ياخدوا الكوره كده بايديهم يحطوها في الجون، لان اللعيبه فعلا كانت بتلعب وكانت رايحه، ولكن هي غياب الفينش بس عنهم، وغياب كان في غياب تركيز وتردد كبير. وزي ما قلت كان ممكن يخلص المباراه من بدري، والسيتي رجع تاني للصداره مع ليفربول في الصداره في منافسه شرسه، وهتبقى اقوى منافسه شهدها البريمير ليج في تاريخ البريمير ليج عامه يعني. فكان وان يكون الوصيف معدي 90 نقطه، ويكون فريق معدي 90 نقطه وما يحققش الدوري زي مانشستر سيتي وزي ما اليونايتد وزي ما تشيلسي وزي ما ارسنال، كلهم الفرقه دي معدت ال 90 نقطه واخذت البريمير ليج. فريق من ليفربول والسيتي، او السيتي مش هياخد الدوري الموسم ده ومتبقي جولتين. كمان ليفربول ضيعوا نفسهم فرصه العمر، انهم كان قدامهم فرصه كبيره جدا، وكان الفرق كبير 7 نقط ما بينهم وما بين السيتي،
ولكن اهدروها قدام مستهان وليستر سيتي وقدام السيتي نفسه لما خسروا 2-1 في الدور الثاني. ولكن لسه برضه ليفربول عندها ماتشات في الشامبيونز ليج، وبرضه بيب جوارديولا عنده نهائي كاس وعنده بطوله ثانيه يحقق الثلاثيه المحليه، لسه هنشوف. وندخل على قمه الجوله دي، الجوله 36 ما بين مانشستر يونايتد بقياده سولشاير واوروبا كلها في حاله طوارئ، وتشيلسي بقياده الساري جول، ومباراه فرصه اهدار الصعود للتشامبيونز ليج فعلا. يعني بجد الفرق كلها توتنهام وارسنال ومانشستر يونايتد وتشيلسي بيتعصبوا، بيتعادلوا، بيخسروا، بيعملوا اي حاجه في سبيل انهم يفقدوا نقاط، انهم متاهلين كان مفيش مركزين يصعدوا ليهم للتشامبيونز ليج السنه الجايه. مع بدايه اللقاء كان المفروض ان سولشاير هو اللي يبدا يهاجم وهو اللي يهاجم، وفعلا حصل ده. وكنت مستغرب جدا من تبديله ان هو يخلي مارسيال وسانشيز على الدكه ويبدا بخرماطه، ولكن شفنا خرماطه كان بيتحرك ازاي ما بين الخطوط، شفنا السرعات اللي كان بيعملها لوكاكو. وفعلا مع بدايه اول 8 دقائق لمانشستر يونايتد لعبت كره طوليه سرور طولي من ورا مدافعين تشيلسي واخدها لوكاكو، ولكن ضيعها انفراد تام قدام كيبا ومضيعها بطريقه غريبه جدا. وبعديها ب3 دقائق الهدف الاول لمانشستر يونايتد عن طريق تمريره سحريه جدا من بوجبا للوكشو، ولعبها بالعرض خرمت راح حطها في جول. وعجبني جدا الهدف ده، ان شفت بوجبا يعني بيعمل تمريرات بيشتغل، لانه قدام سواء قدام برشلونه او قدام السيتي ما شفتش بوجبا خالص. بوجبا ما كانش هنا، ما كانش موجود اصلا. فانا فرحان بجد ان بوجبا بدا يعني يشتغل مع الموسم اللي جاي، سواء ان هو كان هيمشي يروح ريال مدريد او يروح باريس سان جيرمان، ولكن لو قعد هيعمل فرق، ولو وصل الشامبيونز ليج كمان هيعمل فرق كبير مع الصفقات اللي ناوي يجيبها سولشاير. المباراه كانت رايحه من ناحيه الفرص الحقيقيه لناحيه مانشستر يونايتد والسيطره لمانشستر يونايتد، ولكن في كوره كده في الدقيقه 43 روديجير بياخد الكوره بيتمشى من نص الملعب بيشوط من مسافه 35 40 متر على دخيا، كوره سهله جدا، دخيا ما عرفش يصدها، ردت لماركوس الونسو وراح كمل عليها وسجل الهدف التعادل، وادى امل كبير جدا لتشيلسي وادى فرصه كبيره جدا. ولكن دخيا ضيع الفرقه في كذا مباراه، برشلونه ومباريات قبل كده كتير، فضيع الفرقه في كذا مباراه ويديك مباراه 10 لا. فدخيا مع كل اللي بيحصل ده، مع كل الاخطاء الساذجه اللي بيعملها، وكمان هو ان هو عايز يجدد عقده ويتساوى بوجبا وسانشيز ويتساوى بالناس دي، وهو المفروض ما بيقدمش ده، لان الموسم ده موسم كارثي فعلا لدخيا، وفعلا بيعمل اخطاء ساذجه جدا ما يعملهاش نضيف حراس اليونايتد. ندخل بقى على الشوط الثاني. الشوط الثاني بالنسبه لتشيلسي ومانشستر يونايتد ما كانش فيه حاجه كبيره جدا، ما كانش فيه هجمات خطيره وكتيره جدا، كان فيه استحواذ من تشيلسي، هجمات بسيطه شبه هجمات من مانشستر يونايتد، والفرقتين كانوا حذرين جدا وخايفين جدا انهم يتلقوا اهداف، لانهم بالذات بتشيلسي ما كانتش عايزه تتلقى اي هدف، لانهم لو تلقوا اي هدف من الهدفين هيبقى ضاع صراع معاهم المركز الرابع، وكان هيبقى بالنسبه للموت المركز الرابع بالنسبه لاي فرقه من الفرقتين دول، وخصوصا تشيلسي اللي اخذ نقطه مهمه جدا من قلب الاولد ترافورد لانه تساعده في ان هو يتاهل لمركز من الشامبيونز ليج. وكمان مانشستر يونايتد لازم بكل قوه في اخر جولتين دول يفوز، يحاول يسرق تشيلسي، يسرق توتنهام، يسرق اي حد، المهم ان هو يوصل للشامبيونز ليج، لانه ما قدموش غير الحل ده وما قدموش غير مركز مؤهل من البريمير ليج. وكمان ولكن تشيلسي قدامها حلين، يا اما اليوروب ليج يا اما مركز مؤهل للشامبيونز ليج من البريمير ليج. فدي حاجه كويسه جدا بالنسبه لتشيلسي، ولكن ارسنال مش هتسيبه بكل سهوله، وارسنال هتدخل بكل قوه في اليوروب ليج لانها خسرت الصراع على مركز مؤهل للتشامبيونز ليج. اعتقد ان اللقاء ده كان هيبقى في ايد مانشستر يونايتد كانت هتبقى المسيطره، وكانت ممكن تقدر تفوز باللقاء ده بكل اريحيه لولا غلطه دخيا، وكمان الفرص اللي ضيعها لوكاكو وكذا لعيب ولوكشو واللعيبه دي كلها. ولكن لوكاكو ودخيا بالذات الاثنين دول عملوا غلطتين النهارده، كانوا يعني ده ضيع هدف وده استقبل هدف وعمل غلطه كبيره جدا ما تليقش لعيب في مانشستر يونايتد ولعيب بحجم دخيا، ونفس الكلام على الناحيه الثانيه لوكاكو، وفعلا ضيعت عليهم تصدر المركز الرابع حتى لو مؤقتا. لسه الصراع موجود ما بين ليفربول ومانشستر سيتي، الاثنين في ليفربول في الوصيف ب 91 نقطه، والسيتي في المركز الاول ب 92 نقطه ولسه مكملين. ولكن انا اتوقع السيتي هو اللي هيكمل صراع الدوري، وهو اللي هيخلص دوري، هيفوز بالدوري الموسم ده والدوري الثاني على التوالي، البريمير ليج الثاني على التوالي بالنسبه للسيتي. وكمان المراكز المؤهله للتشامبيونز ليج ما بين توتنهام وارسنال وتشيلسي مانشستر يونايتد، اللي هيصعد ما بينهم تشيلسي وتوتنهام، هما الاثنين اللي هياخدوا المركز الثالث والرابع. واليوروب ليج، حتى اليوروب ليج كمان بيتنافسوا عليها ايفرتون وولفرهامبتون، وكمان معاهم ليستر سيتي. فهتبقى صراع كبير جدا على في الدوري الانجليزي والدوري الانجليزي، اخر جولتين دول هيولع. وكده تبقى خلصت حلقتنا من ملخص البريميرليج جوله 36، ونستنى حلقه توقعات دوري الابطال هتنزل ان شاء الله بعد الحلقه دي، ونشوفكم على خير في حلقات جايه. سلام.